فايمانا منا انه حيلا قصه حب احلى على اللبناني، قررنا نخبر تيبيكال قصه حب على اللبناني كيف بتبلش وبتتطور وبتكمل. صحيح. بس لان احنا شبان على طول بنغني من برسبكتيف شباب، قررنا فور وانس نغني غنيه من برسبكتيف البنت. يلا. سو يا شفتو تطلع فيي بفيلج دبي، دقنو قميص مفتوح ع صدرو ذكرني ببي، عجبني كتير قرب يحكيني شو حيصير، بين رجال بغار من اللحظة الأولى، وبالكسليك عنده بار وموظف دولة بالأمن العام، عملت بلوك للشباب ع انستغرام، قربت عتلاتين ما بدي عنس، بدي تلات ولاد ماتيو ماريتا وماتيو، قلب وصلك عالبيت قلت له ايه وطلعنا سوا بالبيكانتو، قلت له للو خدني نطلع نزور مرشربل، نلبس ماتشينج هوديز ما تفوت فيك قد ما طابل، حط بروفايل بيتشر قول بالكابشن بدك ياني، هيدي قصة حبنا عاللبناني. برسبكتيف تنفير مسيحية ما قدرنا